الله معكن أصحاب يسوع. الله دايما معنا. أبونا وعدنا تخبرنا كيف منكون شهود للقيامة، وكيف منخبر الناس بحياتنا إنه يسوع قام. القيامة مش بس شي صار من زمان، هي حياة حلوة نحن مدعوين نعيشها كل يوم. مش مطلوب منا اشياء كبيرة، كل واحد فينا بيقدر يكون شاهد بطريقة بسيطة وحلوة. خليني أعطيكن كم مثل. واحد. لما بسامح بدل ما أزعل. تخيلوا أنه حدا من رفقاتكن أخذ منكن اللعبة بدون إذن وانزعجتوا. عندكن خيارين، يا بتضلوا زعلانين يا بتسامحوه وبتعطوه فرصة جديدة. لما منسامح منعيش القيامة، لأنه يسوع غلب الشر بالحب. اثنين. لما بشجع شخص حزين. في رفيق عندكن بالصف كان حزين لأنه ما عمل منيح بالفحص، أو حدا كان زعلان لأن حدا تاني ضايقه. بدل ما تتركوهن بحزنن، قربوا لعندن، قولوا لهم كلمة حلوة، ساعدوهن، خلوهن يضحكوا. بهيدي الطريقة منزرع فرح القيامة بعالمنا. ثلاثة. لما بتشارك بدل ما أبخل. عندكن شوكولا وشايفين رفيقكن ما معه، بدل ما تاكلوه لوحدكن بتتشاركوا معه وبتعطوه قطعة. لما منتشارك منكون مثل يسوع يلي شاركنا حياته اللي كلها حب. أربعة. لما بصلي حتى ولو كنت تعبان. أوقات بتحسوا إنه ما إلكن جلادة تصلوا، بس رغم هيك بتوقفوا وبتحكوا مع يسوع. هيدا ربح كتير كبير، هيدي قوة. مثل ما يسوع يلي قام رغم الألم والموت، نحن رغم الكسل قادرين نعطي قلبنا لله. خمسة. لما ما بخاف احكي عن يسوع. رفيقنا سألنا ليش عم نصلي قبل الأكل؟ أو ليش رحنا على القداس؟ بدل ما نخجل منقول له لأنه يسوع بحبني وأنا بحبه. الشاهد مش اللي بخاف، الشاهد هو يلي بيحكي عن فرح القيامة بدون خجل. عيشوا هيك بتملوا الدنيا كلها حب وفرح وسلام، والله ما بده ولا شي تاني إلا نكون فرحانين. شو رأيكن نغني القيامة سوا؟ بدي أشهد للمسيح بأعمالي وكلماتي، بدي بشر بالمسيح بلحظاتي وحياتي. لما بسامح كل قريب، لما بسامح كل قريب، لما بشجع كل حزين، لما بشجع كل حزين، لما فعلا كن كريم، لما فعلا كن كريم، وعلى حبك ضل أمين، على حبك ضل أمين. بدي أشهد للمسيح بأعمالي وكلماتي، بدي بشر بالمسيح بلحظاتي وحياتي. يلا أصحاب يسوع، عيدوا الغنية واحفظوها واعملوا الأعمال الحلوة اللي حكيتكن عنها. المسيح قام، حقا قام. المسيح قام، حقا قام. باي أصحاب يسوع. بدي أشهد للمسيح. حبيتوا الفيديو؟ ما تنسوا تعملوا subscribe على ال channel تتشوفوا كل جديدنا.